السلام عليكم. اول جولة ربحنا، ثاني جولة رفدت هنايا ال MP5، درت حبطات شوية، صدمت هنايا هذا الجدار اللي راه مساميه. جا معايا هذا اللي اسمه ابو رجب يستنى معايا في كلات، صدم هنايا عليا واحد، ولكن بخبرة الريد بيت FF هبطته. جا صاحبه يقدر بالله، حطه في دمي ثلاثة، فنشت هنايا الكل، فنش خلى في دمي تسعة. عمرت دمي غير بالعقل، وكان معايا بينجو وتانجيرو الله يعطيهم الصحة، وكان معايا هذا اللي اسمه أبو رجب. رحت لوت كلي لقيت فيه أوزي وثلجة، وهنايا نسيت كانت عندي ثلجة ونسيت ما حطيتش ثلجة، وهنايا ال aim هرب لي، معليش. هنايا كان معنا تانجيرو الله يحفظه، هو اللي سلكنا في ال game. هبط هذا أبو رجب سرق ال kill تانجيرو، وبدا هنايا تهبطوا سكوادي، بقى تانجيرو امل الواحد. هنا نديرو فيك الثقة يا تانجيرو، وهبطوا تانجيرو. اول ثاني جولة ربحناها. ثالث هذه الجولة هذه صراحة كانت غريبة نوعا ما، ديت نقار ديت على ثلجة، ولكن تانجيرو الله يحفظه شرى لي زوج ثلجات. هنايا كنت نحوس نصدم انا وسكوادي ونروحو لهذاك المخزن الزرقاء. هنا شريت casque وقلنا بسم الله، ولازم اول حاجة كي تدخل clash squad دير ثقة في سكوادك ثم دير ثقة في روحك. درت هنا حبات صويا، هنا ال aim هرب لي، معليش. قلت المو سكوادي راه قدامي باينة بلي حين نربحو. هنايا طلعت للدروج، الدروج هذو دايما ما يدمجوكش. بعد هنايا كنت نحاول نسرق ال kill، ولكن جاب ال kill ابو رجب. هنايا هبطت انا وابو رجب، لقيت هذا ال kill كنت نحاول ندمجيه، ولكن غدروني من اللور، معليش. كنا هنايا زوج ضد زوج، فنشو لي هنايا ال kill. دوكا شحال رانا؟ زوج ضد ثلاثة، ومعنا هذا في خبرة تاجرو حط ثلجة ومع خبرته الأسطورية، معليش. دوكا رانا زوج ضد ثلاثة، معنا هذا بينغو وتانجيرو. هنايا بوجا ليه تانجيرو واحد، وما كان الخبرة الأسطورية هبطو تانجيرو، فنش ال kill تانجيرو، وجمع هذا بينكو بوش عليه وهبطو، فنش ال kill تانجيرو، عفوا بينكو فنش ال kill. وهنايا كان معاه واحد خلى في دمه مسكين سبعة. هنايا بربرو جاب kill، وهنايا دوكا رانا trois ضد trois zéro. هنايا اول حاجة شريت ثلاث تلجات كالعادة، هبطة من جلد دوموندي تاعنا نقار، ولكن واحد ما حب يشري لي نقار. هنايا شريت ال MP5 ونروح مع تانجيرو، نروح مع تانجيرو حبيبي، انا لازم نروح مع تانجيرو. بدات الجولة درت حبات تاع الصويا باه نوصل قبلهم اكيد. هنايا رحت للدار هذيك اللي موراها تاع كلاوات، ولكن معكم ريت بيت FF، انا لست كلاوي. ولكن هنا شفت هنايا النار شاعلة، رحت بوشيت هذا غدرني ال aim هرب لي، بوش عليه تانجيرو هبطو ريفايفرني تانجيرو الله يحفظه. هنايا عمرت دمي في غرضي، بعدها شفت ال aim دمجيني، هبطت تانجيرو وشفت هذا الكلاوي خرج بطاط صويا، عمرت دمي غير في العقل. شفت تانجيرو حبيبي مات، قلت لا مات تانجيرو نموت انا، هبطت كيفو فنشنا ال kill انا وتانجيرو، وبقاو معنا هذا زوج كلاوات، هذا ما نعرف لا بوتات ولا زوج كلاوات. بقى ابو رجب وهذا بينغو. هنايا ابو بينغو هذا طيح اللي اسمه كتكوتة اللي فنشنا من قبل، وهنايا كان هنايا في ال drop. ملا قلت لهم تم رصد العدو، بعدا ما فهمونيش هاو كان عند ال drop. هنا يبدا يضرب هذا بينغو ضربة عشوائية يخرج زعما، ولكن ما خرجش. هنا بينغو استعمل واحد الاستراتيجية، حط الجهاز زعما به ما يغدرش، هبط. وهنايا هنا اتجهت الصدمة. هنايا لقى بينغو العدو، وكان ابو رجب هابط راح يسرق زعما في ال kill، هبط هو ثاني مع بعض هبط. هنايا مع الاسف كان عندي ال lag. هنايا ضربو تانجيرو، عفوا بينغو 192، خلى في دمه 44. هل تفتكروا راح يغلبونا يا صديقي؟ لا والله، ال kill الاول الزوج. ولكن هنايا بوش على تانجيرو واحد. تانجيرو هبط واحد، وهنايا كانوا راح يغدروني، ولكن الحمد لله كانت معايا تاتسويا. عمرت دمي هنايا في غاضي، بوش عليه تانجيرو واحد، ولكن هنا تجد صدمة، طاح تانجيرو. قلت له انا ربي ساهل، يموت تانجيرو نموت انا. رحت هنايا ال revive في تانجيرو، صاحب اللي قتل تانجيرو راح ريفايفاه وانا فنشت له ال kill. هنايا ديت ناس، سكار، وهنا يدير، اوريون، وربحنا بفضل بينجو وابو رجب. صدمة عالمية. حطونا like واشتراك يا اسطورة، وتهلا في روحك.